السلام عليكم وبسم الله. اليوم un exemple concret pour montrer l'esprit تاع الحكام n'ont pas changé. ما خداو لي لوسون من لي مارش ما يقدروش ما يقيموا ما يفيقوا ما والو. Ils font exprès على كل حال. Ils sont comme ça. On peut pas changer une nature. Sauf des exceptions على كل حال. هاك تشوف الشعب يهضر معاهم يدي سلوغون يفهمهم les revendications même les désirs il va tout exprimer pacifiquement بحكمة يعني واش تحب نزيد نقول. Et les gens les messieurs qu'est-ce qu'ils font هاك تشوف une nouvelle fois une énième fois monsieur عمام هكذا le culot يعني جرأة ما يستحي ما يحشم ما يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. Il se déplace en Russie, en Chine, pour avoir l'accord تاعهم pour expliquer, pour s'excuser, pour demander des conseils, pour donner des garanties, pour y aller beaucoup de choses هكذاك. Alors que le peuple là هناك تشوف داير في الثقيل je ne sais pas si tu peux une deuxième, troisième, même avant je me rappelle في الديبي تاع الاخر كان في الامريكان يطالي فوغ السكرتير تاع لوني سيادو واش يقولوا له واش ينصحوه فرنسا قناتيك لا اله الا الله محمد. ومن بعد يقول لك سوفرانتي شنو سوفرانتي لو كان يجيك تيولكم سيادتكم واش ديروا واش تعملوا واش تاكلوا واش تلبسوا والله ما راكو دايرينها اون با دو سياده سوفرانتي اوني ما راكو والو. دوماج على كل حال. مي فو ريزومي بيان واحد الايه في سوره البقره ايه 120 ولن ترضى عنك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم. هذه هي تحتو راكو سير مزير نتوما vous venez d'expliquer الآية هذاك que malgré العلماء يلون اكسبليكي دوز اكسبليكاسيون. الأولانية تقول لك حتى ترضى عليك اليهود والنصارى حتى تتبع ملتهم باش ترضى عليك. فهذه ترجع مرتد تخرج من الدين تاعك من ملة محمد صلى الله عليه وسلم كوش تولي كيما هما عندك المبادئ تاعهم القيم تاعهم كلش تاعهم من بعد يرضوا عليك. بصح كاين اكسبليكاسيون واحده اخرى يقول لك ولو تبعت رديت ولو تبعت الميلة تاعهم لن ترضى عليك. ما تتبع الميلة تاعهم ما تشتبلي ما تركع لهم تسجد لهم تقول لهم هانيك لن ترضى عليك النصارى واليهود. هاك فاهم دونك سي غرافمون غراف. هذه المصيبة حنا وسهلا في البلاد. Au lieu d'essayer de comprendre, de trouver des solutions, de faire des efforts, واحد جاتو une occasion باش يندم ويعاود يتوب ويعاود يرجع لا رياليتي pour ne pas perdre de temps. vous en foutez نتوما قلتوا والفتوا بهذا الشعب راقدين والشعب فسدوا فيه وتخلعوا فيه وان باراليل ديروا واش راكم حابين وندير ما شبعتوا ما عندكم ما خديتوا دروس هم اللي فاتوكم وين راحوا. كاسكو فوق خايب بلي يعني خلاص سي لا فان جات باذن الله الاخيره تاعكم سي لو فوتر فان لهنا فهمت. خلاص شبيكم هاد الناس نتوما شفتوا في العالم اسكو سي لي كيما قلت لكم سي لي بيب كي فون لي ناسيون. شفتوا في كاش بلاد نتوما الشعب ينوض من ديستون لواش دو نور او سود 48 ولايه بلوس دو 20 مليون خرجوا الجمعه اللي فات راحين يتراجعوا ولا رايحين يقول لكم لا حكموا ولا تبدلوا لي تقول راح ترقدونا بهم ولا بوني بلون بوني يعني soyons sérieux تجي حتى سو بوين باك رانا نلعبوا خلاص وقت اللعب وقت النية وقت الرقاد خلاص هذا سي ريفولو. زمان كانوا درتوا واش درتوا واش عليه كان ربي خليكم مع ربي مع الكونسيونس تاعكم ما تخافوش. حنا دايرين ثقة في الله ما تخافوش. هذاك حساب واحد اخر هذاك تهربوا من العبد تكذبوا على العبد تغلطوا العبد ديروا العبد سي بوسيبل سي فري بصح ردوا بالكم الذي يسمع ويرى على كل شيء قدير. هذاك ما تهربوش عليه وهذاك قاعد على كرسي تاع الحق. ولكن ما قلت انا نقول لكم جاء عندكم فرصه قبل ما تروحوا ليه توبوا واستغفروا وندموا. كل بني ادم خطا وخير الخطائين التوابون. وبينوا هذه النيه ماشي ديروا العكس. مازالكم غارقين تزيدوا تغرقوا تحوا الروس الله شنا الخبثاء الكفار واش غادي نديروا لكم
واش راح ندير لكم؟ راح نحميكم الشعب تاع الجزائر. الشعب الجزائر تنقولوا يفوز اكراس كيلكو سوا اكس باسيفيكمون بيان سور. حنا شاك فوندو شاك جوجور تو الموند موبيل تو الموند كونسيون تو الموند خلاص هذيك راحت النية هذيك ماشي نية كنا طنوعا نو. الشعب كان يحشم دخل فيه فمو مسكين وبلاحة وصبر وتمرمد وحتى شوفي الديزيسبوار وين لحق ان جون. يا سبحان الله هاهم لو ريزولتا تاعكم انتوما. Un jeune par désespoir, il préfère mourir là ici qu'il n'a presque aucune chance de traverser la mer ou كلش. يروح سي ريسكي aucune chance هكذا par désespoir il préfère mourir ياكلوا لي ركام ما يقعدش في الجزائر تالمون ما بقى في حتى اسبوع. وشوفوا الجزائريين وين لحقتهم ياكلون بيادن الزبل والدواء ما كاش وما كان له ما تخلعونا ني بلي ستاتيستيك تاعو يحياني ولا ما تقنبروش بينا. Vous avez gaspillé, vous avez dévalué, vous avez volé, vous avez détourné 1200 milliards de dollars. واش بيكي واش بيكم؟ سات ريشيس هكا كان بدا ديفلوبي دي بي بويسون ما طحتوش بين يدهم. وحنا كنتو فسدتوها شمتوها ولعبتوا بها وكلش وحنا ساكتين وفرحانين. نتوما فو كخوا لامبونيتي vous êtes habitués à l'impunité. استغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. والسلام عليكم الله يعاونكم.